السلام عليكم خوتي خواتاتي كاع المغاربة اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو. كما شفتوا في العنوان، اليوم غادي نهضروا على البركة. سفيان البركة هو مول شخصيات قدور وعويشه، هو واحد اليوتيوبر مغربي كيصنع الرسوم المتحركة بالدارجة المغربيه. اليوم غادي نتعرفوا شحال كيربح سفيان البركة من اليوتيوب. كما كتشوف، هذه هي قناة سفيان البركه، فيها 113 فيديو في القناة ديالو، فيها عنده 2 المليون مشترك، يعني قناة كبيرة بزاف. حصل على 690 مليون مشاهدة. سفيان البركة حصل على 690 مليون مشاهدة. قناة مغربية، النوع ديالها كوميدي، وتنشأت في 2013. اليوم غادي نتعرفو شحال كيربح سفيان البركة. سفيان البركة كيربح ما بين 5 المليون حتى 30 مليون، وفي المغرب غالبا هذا الرقم الاول كيكون مضوبل. يعني سفيان البركة في هذا الشهر هذا حصل من اليوتيوب فقط 10 المليون غير من اليوتيوب. سفيان البركة 10 المليون غير من اليوتيوب، وغادي نتعرفوا داكشي بال détail في التحت. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما هما deux les dates، هانتوما 14/3، 5، 6، 17/3، حتى اليومين هذا 17/3. وهنايا شحال les subscribes، المشتركين اللي كيحقق كل نهار، يعني كيحقق تقريبا 1000، 3000، 2000، 2000، 2000، 1000، 2000، ما بين 1000 و 2000 و 3000. و les vues، المشاهدات، هانتوما كما كتشوفو من نص مليون للفوق، هانتوما 500,000، 600,000، 200,000، 800,000، 800,000، مليون مشاهدة تقريبا هنا، مليون، 500,000، 600,000، 800,000، 600,000، 800، تقريبا مليون، يعني ما بين نص مليون ومليون مشاهدة يوميا. وهنايا المبالغ اللي كيحصلهم سفيان البركة، نتوما كما كتشوفو كيحقق ما بين 147 دولار حتى 2.5 المليون. غالبا كما قلت لكم، هاد العدد الاول هذا ادنى تقدير كيكون في المغرب مضوبل. يعني سفيان البركة تقريبا في النهار كيحقق ما بين 3000 درهم حتى 4000 درهم يوميا، ما بين 3000 و 4000 درهم، يعني خلصة ديال واحد في الشهر كيحققها هو في اليوم. هذاك الشيء علاش كندير انا هاد الفيديوهات، كنحفز الناس انهم يخدموا على القنوات، حيت اليوتيوب فيه الربح اخوتي، وهذا هو الهدف الرئيسي. واخا عارف شي ناس كيتهجموا في les commentaires وانت حداي وانت خوتي، ما كنحديو حتى واحد، وراني داير داك التحذير في الاول ديال la page غير باش ما بقاش يقولوا لك لا كنت حاضي بنادم لا كذا. حنا الهدف ديالنا من هاد les vidéos هو نحفزوا الناس اللي عنده شي هواية ولا بغى يخدم في اليوتيوب انه يخدم في اليوتيوب، راه اليوتيوب فيه الصرف. هذا هو السبب فقط. واللي مازال ما اشترك معنا يشترك معنا ويفعل الجرس باش يوصلوه ارباح مشاهير اليوتيوب وشخصيات جداد. والله يعاون، تنتلاقاو في فيديو جديد. وكتبوا لي في les commentaires اي شخصية بغيتو تعرفوا شحال كتربح من اليوتيوب، غادي نديروا عليها فيديو باذن الله. والله يعاون، تهلاو حتى الفيديو جديد، وديروا subscribe وما تنساوش تفعلوا الجرس. الله يعاون.